هذه سنة قد يستغربها كثير من الناس، وهي سنة تعريض الجسد للمطر أول نزوله. فقد روى مسلم عن أنس رضي الله عنه قال: أصابنا ونحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم مطر. قال: فحسر رسول الله صلى الله عليه وسلم ثوبه حتى أصابه من المطر. فقلنا: يا رسول الله، لم صنعت هذا؟ قال: لأنه حديث عهده بربه تعالى.